بعد التوقف. حكم المباراة يقول سيعود بنفسه للقطة الفيديو. إذا بعد كل هذا الحديث الذي دار بينه وبين المساعدين لم يتخذوا القرار، لم يعطوه القرار النهائي، وبالتالي يذهب بنفسه للوقوف على هذه الكرة إن كانت فيها حالة تسلل أو لا. عبد الله الحربي بعد أن عاد هذه المرة لمشاهدة اللقطة والتأكد من سلامة الهدف، ويبدو أنهم يتشاورون الآن إذا كان اللاعب قد عاد من التسلل قبل أن تصل الكرة إلى رأسية إبيانيز. أعتقد أنهم هكذا يتحدثون، إذا كان اللاعب قد عاد من التسلل قبل أن تصل الكرة إلى إبيانيز. على أي حال فيرمينو لم يكن متسللا إذا كانت المشكلة في فيرمينو. حكم المباراة عبد الله الحربي بعد المشاورات يعود إلى ملعب المباراة معه أهم خبر لهذه المواجهة. بعد العودة الخبر الأخير بالقرار الأخير، عبد الله الحربي يحتسب الهدف الذي جاء في الدقائق الأخيرة من الشوط الثاني، وفي وقت التوتر حول النتيجة تنفجر المدرجات بهدف قاتل يقلب الموازين ويعيد الحياة لأنفاس الفريق الذي بكل الإصرار يصل لهدف الانتصار ويسجل ثالث أهدافه. الهدف الثالث الذي جاء بواسطة فيرمينو ليهدي الأهلي النقاط الثلاث بثاني أهدافه مع النادي الأهلي بعد أن جاء بديلا في هذه المواجهة. نجح في تسجيل الهدف الثالث في مصلحة النادي الأهلي. الأهلي بثلاثية أصبحت عنده 3 نقاط ويصل إلى النقطة السابعة في مباراة